أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. बेहतरीन जामिअ दुआ। अल्लाहुम्मा इन्नका तअलमु सिर्री व अलानियती फक़बल मअज़िरती وتعلم حاجتي فأعطني سؤلي وتعلم ما في نفسي فاغفر لي ذنوبي اللهم إني أسألك إيمانا يباشر قلبي ويقينا صادقا حتى أعلم أنه لا يصيبني إلا ما كتبت لي ورضا من المعيشة بما قسمت لي يا أرحم الراحمين.